مع بداية دخول فصل الشتاء والجو البارد، وبالأخص تقريبا من 5 سنين أصبح الشتاء بيكون بارد جدا، وأيضا أصبح فصل الصيف بيكون حار جدا بسبب التغير الشديد اللي بيحصل في المناخ من فترة قريبة. زي ما قلنا مثلا من 5 6 سنين إن أصبح الصيف بيبقى حر جدا والشتاء بيكون بارد جدا. اضطرت الناس وبنسبة كبيرة جدا إن هم يلجأوا إلى التكييفات، وده طبعا في الأساس بيكون للهروب من الجو الحار في الصيف. لكن معظم الناس لما بتيجي تشتري التكييف بتكون قدام حيرة من أمرها، وده بسبب ايه؟ بسبب ان بيكون في امكانيه ان انت ممكن بدل ما بتشتري التكييف وبتشغله في فصل الصيف فقط، بيكون ممكن تشتريه بارد ساخن وبتستخدمه كمان في فصل الشتاء. الحيره دي كمان بتزداد لانك بتلاقي الفرق بين التكييف البارد والبارد ساخن تقريبا بيبقى مثلا في حدود من 300 ل 500 جنيه، يعني ما بيزيدش عن 500 جنيه، فالسعر يعتبر قريب جدا. فطبعا معظم الناس بتختار ان هي تشتري التكييف بارد وبارد ساخن، يعني هتستخدمه في فصل الصيف وكمان هتستخدمه في فصل الشتاء. ولكن بعد ما الناس كمان بتقرر ان هي ممكن تشتري التكييف بارد ساخن، يعني هتستخدمه في فصل الشتاء، في كمان ناس بتيجي في فصل الشتاء وبتخاف تشغل التكييف. المخاوف دي بتكون بسبب ايه؟ في ناس بتقول ان التكييف بيتعب في فصل الشتاء، وفي ناس تانية بتقول عشان احافظ على عمر التكييف والتكييف ما يبص بسرعه، وفي ناس كمان بتقول عشان ان التكييف بيستهلك كهرباء اكتر في فصل الشتاء. هل كل الكلام ده صحيح ولا مش صحيح؟ احنا في الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن اهم نقطه، وهي هل التكييف لو انا شغلته في فصل الشتاء هيتعبني ولا لا. ولكن احنا ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن نقطه معينه، وهي ايه؟ هي ان انا لو شغلت التكييف في فصل الشتاء عشان يدفي المكان، هل هو هيكون مضر ولا لا؟ وهل هو فعلا بيسحب الاكسجين من المكان ولا برضه مفيش اي مشكله منه؟ تعالوا دلوقتي مع بعض ان شاء الله هنشرح اجابه كل الاسئله دي واحده واحده عشان نعرف هل التكييف فعلا مضر في الشتاء ولا نشغله وما فيهوش اي مشكله. اول حاجه، هل التكييف فعلا هيضرك وهيتعبك لو شغلته في فصل الشتاء؟ ايوه فعلا هيضرك وهيتعبك، ولكن لو انت استخدمته بطريقه غلط. بالنسبه لحاجات كتير في حياتنا مش شرط التكييف بس، لو احنا استخدمناها غلط فعلا هي هتتعبنا، واولهم الموبايل او الشاشه اللي انت بتتفرج عليها دلوقتي. اكيد انت عارف لو استمريت على المشاهده لفتره كبيره ايه اللي هيحصل لعينيك. اكيد بعد فتره ممكن تلاقي عينيك بتتعبك، ممكن تسبب لك صداع، وممكن حاجات تانية كتير وحاجات تانية كتير في حياتنا. وزي مثلا ممكن الاكل. هل الاكل بيتعب؟ الافراط في الاكل فعلا بيتعب، ولكن الاكل نفسه ما بيتعبش، لا الافراط في الاكل هو اللي بيتعب. والكام نقطه دولت حبيت اوضحهم لحضراتكم في البدايه عشان نعرف ان في حاجات كتير زي ما ليها فوائد ايضا بيكون ليها اضرار، ولكن احنا اللي بنحدد ناخد فوائدها ولا ناخد اضرارها. يعني بالنسبه للتكييف لو احنا استخدمناه بالطريقه الصحيحه باذن الله هناخد فوائده فقط وهنبعد عن اضراره نهائيا. طيب ايه الاضرار اللي ممكن يسببها لي التكييف وازاي اقدر اتفاداها؟ اول حاجه ممكن يسببها لك التكييف وهي نزلات البرد. كده كده وفصل الشتاء، وطبعا حضراتكم عارفين ان ده يعتبر موسم الانفلونزا، وبنكون معرضين في اي وقت في فصل الشتاء بالاخص ان احنا ممكن نتعرض لاي دور برد. واللي عنده اطفال كمان عارف ان بنسبه كبيره الاطفال يعتبر طول فصل الشتاء هتلاقي عندهم برد، هتلاقي عندهم رشح، يعني في اغلب الاوقات. ولكن التكييف فعلا بيزيد من فرص الاصابه بنزلات البرد لو انت استخدمته غلط. طيب هنستخدمه ازاي عشان نحافظ على نفسنا؟ اولا هو ممكن يسبب لك نزلات البرد بسبب الاتربه اللي بتتراكم على الوحده الداخليه، وده طبعا بسبب انك بتكون في اغلب الاوقات طبعا مشغل التكييف طول فصل الصيف، وبتخرج من فصل الصيف من غير ما تنظف الفلاتر، من غير ما تعمل صيانه كويسه جدا للجهاز، وبتخش طبعا على فصل الشتاء وبتشغل الجهاز وبيكون في تراب كتير جدا متراكم على الوحده الداخليه وعلى الفلاتر الخاصه بالتكييف. النقطه الثانيه بتكون بسبب فرق درجات الحراره. اول نقطه اللي احنا اتكلمنا عليها اللي هي بتكون بسبب الاتربه المتراكمه على الوحده الداخليه. ازاي نتفاداها؟ طبعا هنتفاداها بان احنا هنحافظ طبعا على نظافه الجهاز طول فتره التشغيل. يعني دلوقتي انت خرجت من فصل الصيف، قبل ما تشغله في فصل الشتاء لازم تعمل صيانه كويسه جدا للتكييف، ولازم طبعا تحافظ على الفلاتر اللي بتكون موجوده في التكييف. يعني مثلا الفلاتر دي تنضفها كل اسبوعين، وزي ما احنا قلنا طبعا برضو زي ما قلت لك الصيانه بس مش الفلاتر بس، يعني مش معنى بقول لك صيانه يبقى الفلاتر بس، لا لازم يجي لك فني. الفني ده لازم ينظف الجهاز كويس جدا ويفك الفلاتر، ولو الوش محتاج يتفك وينظف المبخر كويس جدا من التراب. الحاجات دي كلها طبعا الفنيين عارفينها كويس جدا ان هو ازاي يقدر ينظف الجهاز من الاتربه والاوساخ اللي بتكون متراكمه عليه طول فصل الصيف. طيب وبالنسبه للنقطه الثانيه اللي هي الفرق في درجات الحراره، نتفادى النقطه دي بان احنا ما نحاولش نخلي فرق درجات الحراره ما بين المكان اللي احنا فيه وما بين خارج المكان تكون عاليه جدا. بمعنى دلوقتي مثلا في فصل الشتاء وليكن درجات الحراره مثلا ممكن تلاقي درجه الحراره 18. طيب احنا هنشغل التكييف، نشغله ازاي؟ هل مثلا اخلي اظبط التكييف ان هو على 28 مثلا؟ يعني انت متخيل ان انت هتبقى في مثلا في اوضه النوم مثلا ظابط التكييف على 28 وعندك درجه الحراره بره 18،
يعني فرق كام درجة؟ فرق 10 درجات ما بين المكان اللي أنت فيه وما بين خارج المكان. يعني أنت كده، كده لمّا تخرج من المكان أكيد وِش هييجي لك برد، يعني أنت مش محتاج مثلًا حاجة تانية. فلازمًا نخلّي مثلًا فرق درجات الحرارة ده يكون قليل جدًا، يعني إيه؟ يعني أنت مثلًا زي ما قُلت لك درجة الحرارة برّه 18، طيب أضبط التكييف على كام؟ ممكن تضبط التكييف مثلًا على 22، يعني يكون الفرق ما بين هنا وما بين هنا 4 درجات بس، هيكون كويس. يعني أقصى حاجة خالص 24، يعني ما تعلاش عن 24. فكده مثلًا هيكون مثلًا فرق الدرجات برضه مش كبير. طيب لو مثلًا درجة الحرارة 20 أو 22 برضه تخلّيها مثلًا تضبط على 24، 26، يعني ما تخلّيش فرق درجات الحرارة يكتر مثلًا عن 5 درجات. وبكده أنت يعتبر قلّلت فرق درجات الحرارة ما بين المكان اللي أنت هتكون فيه وما بين المكان اللي برّه. يعني أنت يعتبر كده برضه عملت اللي عليك في اللي هو مثلًا شغّلت التكييف بطريقة كويسة وقلّلت فرص الإصابة بنزلات البرد. تاني حاجة ممكن يسببها لك التكييف وهي زيادة نسبة الحساسية، وخاصةً حساسية الأنف. وده أيضًا بيكون برضه بسبب الأتربة المتواجدة على الوحدة الداخلية، ودي طبعًا إحنا قُلنا إزاي هنقدر نحل المشكلة دي. تالت حاجة ممكن يسببها لك التكييف وهي الإصابة بالعدوى البكتيرية أو الفيروسية، وده بيكون بسبب عدم تجديد الهوا في المكان نفسه. دي هنتفاداها بإننا لازم المكان سواء مثلًا غرفة النوم، الصالة، أي مكان يعتبر أنا مشغّل التكييف فيه، لازمًا يتم تجديد الهوا كويس جدًا، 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 ويعتبر كل يوم، يعني لازمًا كل يوم تجدد هوا المكان، لإن عدم تجديد الهوا اللي في المكان يعتبر بيسبب لك مشاكل كتير جدًا، جدًا، جدًا. نيجي لرابع حاجة وأهم حاجة واللي الناس كمان يعتبر بتخاف منها كتير جدًا، جدًا، هل التكييف بيقلل نسبة الأكسجين في المكان والّا لأ؟ للعلم في الطبيعي ومن غير أي حاجة، من غير تكييف ولا دفاية ولا أي حاجة خالص، الإنسان بطبيعته وأثناء عملية التنفس بيتم سحب الأكسجين للاستفادة منه، وبالتالي كده، كده الأكسجين اللي في المكان بينقص. يعني في الطبيعي لو أنت أصلًا موجود مثلًا في مكان، المكان ده يعتبر مثلًا لو هنفترض مثلًا أوضة، الأوضة دي يعتبر مقفولة كويس جدًا، تمام، والهوا اللي فيها ما اتجددش، يعني ما فيش تجديد في الهوا، وأنت مثلًا فضلت في المكان ده لفترة كبيرة. طول ما أنت موجود في المكان فبالطبيعي أنت كده، كده عمّال تتنفس، وطول ما أنت عمّال تتنفس عمّال بتسحب في الأكسجين اللي في المكان، وما فيش أكسجين بييجي من برّه. فكده، كده أنت مع الوقت أصلًا يعني طول ما أنت موجود في المكان هيحصل لك ضيق في التنفس بسبب قلة الأكسجين، وده كله من غير ولا دفايات ولا تكييفات ولا أي حاجة خالص. أمّا بالنسبة للتكييفات، فالتكييفات ما بتحرقش الأكسجين اللي في المكان، لأ، التكييفات كل اللي هي بتعمله بتسحب الهوا اللي في المكان وبتعدّيه على مواسير، المواسير دي بتكون ساخنة ويعتبر الهوا بيعدّي عليها، فالهوا بيسخن. كل ده اللي التكييفات بتعمله، ما بتعملش حاجة تاني خالص. والمواسير اللي في التكييف دي بتكون ساخنة، ده بسبب دورة التبريد اللي بتحصل في التكييف. ودورة التبريد اللي بتحصل في التكييف دي زيها زي دورة التبريد اللي بتحصل في التلاجة. يعني طبعًا كلنا يعتبر عندنا تلاجات، عندنا فريزرات، كلنا عارفين إن في التلاجة أو في الفريزر بيكون في شبكة سمرا موجودة في ضهر التلاجة أو في ضهر الفريزر. الشبكة دي طبعًا إحنا عارفين إن هي بتكون ساخنة. طيب هي بتكون ساخنة ليه؟ الشبكة دي بتكون ساخنة بسبب برضه دورة التبريد اللي إحنا قُلنا عليها اللي بتحصل في التلاجة أو في الفريزر. فهل أنت عمرك سمعت مثلًا إن في تلاجة موجودة في الشقة أو في المكان أو فريزر أو أي حاجة سبّب مثلًا ضيق تنفس لحد أو أي حاجة؟ ما بيحصلش. فالمشكلة بالنسبة لنقص الأكسجين في المكان هي إنك بتكون مشغّل مثلًا التكييف في المكان، وطبعًا وأنت مشغّل التكييف في المكان لازم بتكون طبعًا مقفّل المكان كويس جدًا عشان يقدر يحافظ مثلًا سواء على البرودة أو على التدفئة في قلب المكان، عشان طبعًا التكييف يفصل وما يفضلش شغال على طول. فطول ما أنت طبعًا مقفّل المكان كويس جدًا كده، أنت طبعًا نايم في المكان مثلًا فعمّال تستهلك أكسجين، عمّال تستهلك أكسجين. ولو الأكسجين أصلًا مش متوفر في المكان كويس، يعني أنت مثلًا لو طول النهار برضه قافل المكان ده مش مهوّي المكان كويس، ما فيش تغيير للهوا، وجيت مثلًا بالليل زي ما قُلت لك كده قفّلت المكان كويس جدًا وشغّلت التكييف وفضلت نايم مثلًا 12 ساعة، ممكن يحصل لك ضيق تنفس بسبب حاجة زي كده. فأنت لازمًا تتفادى المشكلة دي بإن أنت المكان اللي أنت مثلًا هتستخدمه للتدفئة، لازمًا يتم تهوية المكان كويس جدًا وتغيير الهوا في المكان ده كويس جدًا، جدًا. يعني الخلاصة لو أنت اهتميت بتجديد الهوا في المكان دايمًا، يبقى ما تقلقش من أي حاجة بإذن الله. وبكده تكون قدرت تعرف المخاطر اللي ممكن يسببها لك التكييف لو أنت شغّلته في فصل الشتا، وكمان قدرت تعرف إزاي تتفادى كل المخاطر اللي ممكن يسببها لك التكييف. ولو عندك أي استفسار اكتب لنا تحت في التعليقات وهنرد عليك في أقرب وقت إن شاء الله. ولو أنت مهتم تعرف أكتر عن شغل التكييف في فصل الشتا يبقى ما تنساش تشترك في القناة، وكمان تفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.